واو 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 واو، الدراري اللي كانوا خاسرين ب6 وربحوا ب16. دابا شنو ضربنا امريكان. انا خفت غير من داك ترامب هذاك ويتلقانا في شي دوره، عرفتي ال virage الاول غيقلبنا من الاخر، حيت طلعنا ليه الدم. تضربنا في الاولمبيات ال U20، دابا ال U17، راه بزاف اصاحبي. هادشي راه ولا كيخلع، واخا الكبار كانوا خاسرين منه ولكن رجعنا ليه الصرف. غير السي ترامب عرفناك وقفتي معنا في بزاف ديال القضايا، ولكن ما تنساش راه المغرب حتى هو اول بلد وقف معكم، يعني اعترف في الولايات المتحدة الامريكية. دابا كنرجعوا لكم الصرف اسيدي، راه الصحراء مغربية، ولكن هذه ها الكره دوزها لينا الله يجازيك بخير. ما تحسبش عندنا هذوك دراري صغار 17 عام، ما تديش عليهم. المهم هذوك راه باقي la carte وما عندهمش، الله يجازيك بخير ما تديش عليهم ود السي ترامب. دابا اراك ندوزو للمنتخب الكبير. حنا فرحنا مع المنتخب الصغير، يعني داز غادي نتلاقاو مع مالي. مالي شوية راه كتخلع، واخا راه مالي déjà تكينا عليها. الا دزنا من ديك مالي راك يا البرازيل يا فرنسا. ديك الارجنتين فين هي؟ مشات، يعني راه الطريق سهلة، خصكم تخدموا. سيباها حيد عليا ولدك، وكنتمناو يا ربي يرجع ليك السي عبد الله وزان، يعني الدري فنان تبارك الله. ولكن اجيو دابا نساو هاد الفرحة شي شوية ونرجعوا عند السي الكراكي، حيت السي الكراكي راه كيعصب هو ولعبو والدراري اللي معاه دابا. ولكن قبل ما ندوزو للكراكي اجي نتفرجوا نشوفوا التحفة، التحفة اللي يا سلام صراحة، تحفة اللي خرجت لنا من الجن، يعني تا اصبحنا خرجنا terrain عالمي ولا بمواصفات ديال ماراكانا البرازيلي صراحة. يعني داكشي هو هذاك، يعني ما نبغيهاش ليكم ودا الجيران. يعني هاد التقويل يبان لي تقوالبتو كنتو حاضرين مع الرباط، خرجت لكم طنجه من الجن صراحة، ما نبغيهاش لكم. ولكن شوف ان شاء الله، شوف نعوضكم بشي terrain اخر في بن سليمان اللي غادي يفقسكم. ومازال ما شفناش كي غيخرج لنا ديال مراكش من بعد الاصلاحات اللي غيوليو مورا كاس افريقيا، شوية غيخرج لنا ديال اكادير حتى هو علم الله كي غيكون. كازا حتى هي راه غادي يبدلوا فيه شي لعيبات، واخا صراحة داك ال terrain عياو ما يعاودوا فيه، ما بغات تبان فيه حتى شي حاجة. ولكن كنتمنى من هادشي اللي غيوقع ليه، يعني اللي غيديروا ليه مورا كاس افريقيا، يعني غتكون شي طوره ديال التغيير من داك ال terrain والجيران. انا شوف المهم ما نبغيهاش لكم صراحة، ولكن راه تبردعتوا بداك الذكاء الاصطناعي ديالكم وكلشي. ودابا اجيو ندوزو الفضيحة ديال السي الكراكي. السي الكراكي دوز عندي هنا، دوز عندي هنا نهضروا معاك. ما كنفهموش في كورة ياك، شحال من واحد كيقول لك ما كنفهموش في كورة، ولكن كتبان انت اللي ما كتفهمش في كورة والو. او عييتي ما تبدل في الخطط، عييتي ما والو. وقيلا بانت القضية، الصابيري وزياش المكانة ديالهم في المنتخب والله تفرشاتك. شتي هادوك جوج دراري داكشي اللي هازين ما كاينش. زياش كان كيضرب ليك على ال terrain، كيحط ليك ال centre، كيحطها ليك، قلتي هادي حطها هنا في النيف، يحطها ليك في النيف. داك السيد راه ما كاينش بحالو، بلا ما بقات ديك العنصرية ديال والو سميتو. زياش راه خاصنا في المنتخب، شوف كيفاش دير، غير البارامتر ديال دماغك ولا حط النيف كيما كيهضروا الشواكر، هبط داك النيف وجوب لنا زياش. راه زياش راه ما كاينش بحالو في المنتخب. ملي نجيو نهضروا على الصابيري، يعني الصابيري راه ماشي غير جينا وهضرنا عليه. الصابيري داك الدري كيتيري من بعيد، كيتيري من بعيد. ما تنساش ماتشات فاش هزك تشيلي، اول ماتش غادي يبان فيه هو ديال تشيلي، كان عاطي داك السيد ما كان الصوارخ. وشكون اللي عتقك في الماتشات ديال بلجيكا؟ حيدوا ليك بيت ماركا من ما عرفت منين، حيدوه وعاود ماركا واحدة اخرى نفسها، وعلى من؟ على كورتوا. عرفت شنو هو كورتوا؟ تماركي عليه جوج بيوت وفي نفس الماتش، يعني كيتيري من بعيد. هذاك الدري راه كاينه بلاصتو في المنتخب، واخا ما عرفت مالك معاه. المهم هادو راه هازينك ونسيتي خيرهم، راه هما اللي هازين في خطر. اما واحد اللي ديما انت لا ولدنا نتهلاو فيه ما نفرطوش فيه، ها انت شتي شنو دار لنا اليوم؟ واش دخلنا عليك بالله هادشي اللي دار دابا؟ يعني داروا في الماتش الاول مع ما عرفت البحرين، ما عرفت شكون هذيك المنتخب اللي كنا وحلنا معاه، تلقى مع كره السيد ما عرفت مالو، ما تشلل. هادي عاوتاني عاود نفسها ونفسها، ها الكره مشات للشبكه، انت ما غاديش لا، انت فين غادي؟ فين غادي؟ سي الكراكي، هادشي راه ما خدامش. انا بعدا اللعب ديالك كيعصب، ديما نفس الروتين، ديما جي من هنا وجي من هنا. واش ما كاينش شي؟ انت دابا الماتش كامل centrage واحد ديال الشيبي جمع داكشي كامل في خنشه ولا حول الطارو للزبل. الشيبي centrage واحد عنده كيتساوي داك الماتش كامل. واش عرفتي الشيبي ولا ما عرفوش؟ تحط ليا ما عرفت داك المزراوي اخويا، ما عرفت كيف تيبغي يجي يدخل. واش باغي تدخل حتى للصالون بالكرة ولا مالك؟ centre صاحبي centrer. اما السي ابراهيم راه لا حول ولا قوة الا بالله. السي ابراهيم راه والو، انا كنشوفك هكا تعفط فيها. غيجيو شي وحدين اللي غيبداو يهضروا، ولكن راه المنتخب ديال الكراكي الا كان غادي بهاد الخطة هادي راه ما غادي حتى حاجه. ما تقولش لي لا هما ما تيراوش عندنا، لا حكا خنقناهم. انت خنقتيهم ولكن ما ماركيتيش. واش قدام نيجيريا غدير هادشي؟ واش قدام كوت ديفوار غدير هادشي؟ واش قدام الكاميرون غدير هادشي؟ واش قدام تونس غدير هادشي؟ واش قدام مصر غدير هادشي؟ واش قدام مالي غدير هادشي؟ واش قدام السنغال غدير هادشي؟ هادو راه كلهم راه يخنقوك، هادو راه غيخنقوك، هادو راه غيتيريو عليك. يعني انت فرص، يعني ما نحسبوش شحال من فرص وفي الاخر ما تماركيش منا حتى وحده. راه هادوك الناس راه يماركيو عليك، راه يتيريو. عاد بدا تشوف مالي وتشوف الاخرين شنو غيديروا معاك. يعني هاد اللعب هذا باش غادي، راه داك الموزامبيق ولا البحرين ولا هادشي كامل اللي ولا الكونغو راه ما كيسوى والو قدام هادوك الحلال اللي غيجيو لك في كاس افريقيا. وفاش كتجي لكاس افريقيا راه اللعب ديالو بوحدو. واش عرفت شنو هو؟ يجيو هادو ويلقاو هاد الزرابي اللي عندنا ماشي تيرانات راه زربيه، ويلقاو الكره كتمشى بوحدها لا ما تقيسها. الله ما يرحمك بهذا اللعب هذا اللي كاين. صراحة المنتخب انا معصبني من الاخر، اللعب ديال الكراكي غادي وكيعصب فيا. بحال قلتي داك اللعب اللي كان كيدير معنا داك خالد وزيتش، ديما معصبنا وكيربح، فهمنا والو، ديما معصبنا وكيربح. ولكن كاس افريقيا راه صعب، راه خالد وزيتش ما دار فيه والو. انت في كاس افريقيا الاولاني ما درتي فيه والو، هاي كاس افريقيا الثانية ديالك شنو غتخسر عندنا؟ تخسر عندنا، سمحوا لينا، هادشي اللي غادي تقولنا. وغنرجعوا لواحد الحاجة اللي وقعت في الافتتاح ديال terrain ديال الرباط، يعني ملعب البريد. يعني كاع الناس بارطاجاو شي فيديوهات اللي ما عرفتش واش نتوما نيت مغاربة ولا ماشي مغاربة، يعني كتضحكوا كتستهزئوا هاد ال terrain تصايب، راه تصايب من مواصفات عالمية. ولكن هاد الناس فاش وجدوه في واحد الوقت اللي هي وجيز، يعني هذاك الشيء اللي وقع في الشتاء راه يعني الناس ما كانوش معولين في هذا الماتش ديال الافتتاح بلي راه تكون الشتاء. يعني هذه راه باينة، راه دورتموند وقعت فيها يعني كاس اوروبا وحلو التيرات. حنا اهم حاجة عندنا في ال terrain وهو ال gazon، ما توقفش فيه الكره، الشتاء خدامه والكره غاده كتمشي، يعني غاده بخير. اما الشتاء الا جات من الفوق، يعني حنا عارفين ال terrain باقي ما كملش لواحد الدرجة اللي خص يعني يوصلها. الناس وجدوا لنا ال terrain، يعني التحفة كاينه، ولكن باقيين شي روتوشات اللي غادي يكملوا باش يلاقيو البيشان. يعني ما عرفت والله ما عرفت علاش المغرب ديما كيوقع عليه هادشي. يعني في كاس العالم الاندية نهار الافتتاح ديالو ما جات غير الشتا وقفات والكراطه و22 مليار عقلتو عليها. عاوتاني الافتتاح ديال هذا ما تجي غير الشتا. حنا مزيان تجي الشتا، حنا بغينا الشتا، ولكن علاش بالضبط كتجي في هاد الوقيته؟ واش دايرين شي ذنب؟ واش دايرين شي ذنب وكيخرج فيكم ولا كيفاش؟ انا ما فهمت الصراحة. ولكن داك الشيء ماشي شي حاجة، واخا هاد الناس كيصوروه لا شلال اوزود والروينه وداك الشيء، هذاك الشيء ما كيهمناش. هاد الشيء كيوقع في احسن العائلات، وال terrain ان شاء الله راه غادي يبان لكم شي حاجة الهربه من بعد. يعني غيساليو هاد جوج ماتشات هادو اللي غيتلعبوا فيه والناس غيكملوا خدمتهم. راه فريق العمل راه باقي تما غيكمل خدمته. مالكم اصاحبي دايرين بحال هكا؟ هزوا شوية بولاد البلاد، عرفوا باللي هاد الناس هادو اللي صايبوا هاد التيرانات هادو راه كلهم يعني من رجال مغاربة، شركات مغربية، يعني حتى حاجة ما خارجه لبرا. كانوا شركات ديال برا كيجيو يضحكوا عندنا وكيديو الفلوس ويزيدوا. دابا يعني درنا فرص الشغل للناس اللي عندنا في البلاد، خدموا لنا الشركات ديال البلاد ايادي مغربية باش تصايبوا، خصنا نفرحوا ليهم. يعني حتى الا غلطوا في شي حاجة غيصلحوها في حاجة اخرى وغادي يعاودوا غادا القضية. اللعب هو الا جاو برانيين وصايبوا داك الشيء وزادوا خلاو لنا المشاكل. دابا هادشي كامل تصايب بولاد البلاد، يعني هادشي خصنا نفرحوا ليه. انا ما كايناش شي حاجة كدار يعني وتكمل فينا نهائيا. اصلا ال terrain راه باقي غير يعني غادي. باقي جديد وفي التجارب، راه داروا غتبان لك من هنا وغيتفضوا من هنا وغتشعل هادي وغال prise والروينه وشوية ديال الماء والروبيني، ومن بعد كلشي غيتقاد. المهم حنا فرحنا على حسب المنتخب ديال 17 عام ناشئين اللي دازوا وضربوا لنا امريكان. سمح لنا السي ترامب، ان شاء الله نردوا عليك في ساعة الخير. اما السي الكراكي خصو يجمع راسو من الاخر، وهاد المنشآت خصنا نفرحوا ليهم وما خصناش نضربوا فيهم. وهادشي اللي كاين اخوان. عجبكم الفيديو خليو واحد like، واحد commentaire، وبارطاجيو. السلام عليكم.